إذا بدك تعرف شو يعني بيت شامي حقيقي، تعال شوف معي هذا المكان. هون بقلب دمشق القديمة موجود قصر العظم، أحد أجمل البيوت الدمشقية اللي بعدها محافظة على المعالم التراثية تبعها. وطبعا أول ما بتشوف قدامك هي البحرة الشامية أو النافورة المشهورة ببيوت الشام. لاحظوا هون التفاصيل، الرخام الملون والحجر الحلو والمشربيات والشبابيك يلي بتطل على ساحة البيت مباشرة، وهي كلياتها غرف للبيت الشامي. هذا هون اللي قدامنا بسموه الليوان، هي القعدة الصيفية لأهل البيت الشامي اللي كانوا يقعدوا فيها بفصل الصيف. هي طبعا مصممة بدقة وبعناية لحتى تناسب أهل البيت بشكل كتير كبير. شوفوا المكان شو حلو ما شاء الله. لاحظوا تفاصيل البيت الشامي قديشها كتير غنية. هي شجرة النارنج بالبيت الشامي القديم اللي هي لازم تكون موجودة إلى جانب شجرة الليمون لحتى تعطي منظر وريحة كتير طيبة. هذا بكل بيت شامي بتلاقوا منه. هون الأرضيات الجميلة بالبيت الدمشقي. هذا البلاط بسموه البلاط المزاوي نسبة إلى منطقة المزة بدمشق. إلا هيك أي حدا بفوت لهذا المكان بحس إنه الشام مانا مدينة عادية، عبارة عن إحساس كتير قوي. خبروني شو أكثر تفصيل شدكم بالبيت الشامي.